السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ كيف الحال؟ الاحوال؟ تكون احوالكم ان شاء الله باذن الله تكون طيبة. وحلقتنا ديال اليوم ماشي وصفه، حلقتنا ديال اليوم غادي تكون في بلاصة زوينة مع الصباح، والبلاصه المفضلة ديالي. شي ملي تلقايني طالع ليا الدم، تلقايني مضغوطه في صباحي، كنجي لهاد البلاصة كنرتاح فيها بزاف بزاف بزاف. واكيد اليوم المتتبعين والمتتبعات ديال قناتنا نفيسة بيوتي بغيت نشارك معكم هاد اللحظات اللي vraiment غزاله، ونتمنى انني ما نكونش بالمرة ثقيلة عليكم. شوفوا معايا، شوفوا معايا، شوف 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 شوف، ما عرفتش باين لكم ولا لا. هنا معايا عبد المغيث ديال، غنوريكم غير النص ديال الجاكيطه ديالو، ها تا هو بعد انتهاء ديال الامتحانات طلعتو باش نفطر انا وياه، وفي نفس الوقت نخرجوا نفطروا مع الصباح. واخا بيني وبينكم خسروا لي ال programme على هذا الصباح ديال صباح شهرزاد عندها الامتحانات.